مساء الخير، معاكم دكتورة سارة زيتون، استشاري جراحات أورام الثدي التجميلية. وفي الفيديو ده هنتكلم شوية عن طريقة مهمة جدا من طرق إعادة بناء الثدي، وهي استخدام عضلة من الظهر. كنا في كذا فيديو تاني شرحنا طرق تانية زي الممدد والسيليكون، وفي الفيديو ده هنتكلم عن العضلة. الطريقة دي مهمة جدا، ناجحة جدا، بتستخدم في حالات كتير قوي، بنسميها البلاك هورس او الحصان الاسود في اعادة البناء، لان فعلا النتائج بتاعتها في حالات كتير لما نبقى مختارينها صح بتبقى نتائج مبهرة. استخدام العضلة بنقدر نعمله في حالتين، يا اما حالة عندها كانسر وهنضطر ان احنا نعمل استئصال للثدي عشان وجود الكانسر ونعمل بيه اعادة بناء للعضلة، او في استئصال الثدي الوقائي، يعني حالة عندها نسبة خطورة عالية انها تتعرض للكانسر فبتقرر انها تعمل استئصال للثدي وتعمل اعادة بناء، وممكن يبقى عن طريق العضلة.